كمل، قول لي في الجزائر ما كانش طوابير؟ واه والله ما كاين خويا، كاين الحليب عندهم كلش. والملحه، قالوا الملحة ديك النهار ما كايناش. كاين كلشي خويا، قهوة دي عندهم درهم ونص، قرعه ديال الماء ديال 2 دراهم. درهم ونص؟ بيدو تاع القهوه كحلة درهم ونص؟ قهوة تشرب قهوة زوينة بدرهم ونص، قاعة ما دير والمعيشة 2 دراهم. في الشهر، شحال باش تعيش في الشهر تقريبا؟ يا ودي عندهم معيشة ما تقارنهاش مع المغرب، مستحيل تقارنها مع المغرب. واحد قال لك البنان كيدير 80 درهم، سمعوا. لا لا، ما كاينش خويا. البنان شحال لا، كيدير ما كاين. تقريبا؟ 20 درهم، 40 درهم، 30 درهم؟ يدير 15 درهم، 20، يطلع ويهبط. راه 15 درهم كيدير في المغرب نيت، حنا بلاد البنان. وكيدير 15 درهم. بيدو تاع الزيت يديروا عندهم 30 درهم. بيدو ديال الزيت ديال الطياب؟ تاع الطاب 5 يطلع. ونعطيك باش تفهم مزيان ها. انا يخدم معايا واحد منافري، يخدم 300,000 جزائريه، بحال نقولوا 150 درهم مغربيه، راك فاهمني؟ اه. 300,000 يشري بها العجب ويشيطوا ليه فلوس. في المغرب منافري يخدم منافري يشري بيدو تاع الزيت، نهار كامل باش يشري بيدو تاع الزيت. والمازوت شحال داير تما المازوت؟ يا ودي المازوت ما تسولش، عندك فلوس تركب في transport، ما عندكش تركب، عندك تاكل، ما عندكش تاكل. بلاد الخير خويا من الاخر. ياك المغاربة تما عايشين مزيان؟ والله اخويا عايشين مزيان، والدولة عندهم الله يعمرها هذا، محترميننا، لا لا حكومة لا شعب. الصراحة الواقع ما كاين لا حره لا والو. وفي ظل هذا الصراع عاد ما كاينش اللي كيحقر المغاربه؟ ما كاينش خويا، تخرج دركا نخرج لاي بلاصة نقول لي مغربي ناكل ونشرب، ما كاينش يقول شي عفسه كاع نهائيا. هاد الصراع تشوفهم غير في المواقع، اما الواقع حاجة اخرى. ياك المواقع المغاربة محبوبين تما؟ والله شحال من خطره تنبغي نطلع معاك، شحال من خطره تنطلب جلس مرحبا معاك بك، انا مزيان. تنطلب. طلع معايا اخويا، ملي قلت لي ولد دمنات وكتعرف الامازيغية ولد دمنات وكتعرف أكبر. الامازيغية بركة باش أمازيغية نفهموا اي أكبر. واحد يجي. واه شوف، هما دوكا غير يحصلوا يقولوا لك الجزائر الجزائر. ولكن اخويا، علاش اخويا ال salaire كيقولوا 180 اورو في الشهر وكاينين ناس خدامين ب 15 اورو، 20 اورو في النهار، كيفاش؟ ما فهمتكش. دابا كيقولوا 180 اورو، بحال قلتي 36,000 ريال، السميك في الجزائر، ياك؟ واه انا ما نعرفش السميك شحال هنا. نعطيك فكره، بالنسبة لواحد نقولوا حنايا منافري يخدم منافري، فاهمني؟ هذوك يخدموا ب 150 درهم في النهار. منافري ب 150 درهم في النهار؟ واه، انا يخدم معايا واحد دركا 150 درهم في النهار. 90,000 ريال في الشهر. 90,000 ريال في الشهر، وعندهم السكن فابور باطل، وعندهم عاوتاني اللي ما خدامش يعطيهم هذوك تاع ال chômeur، اللي ما خدامش يديروا ال chômage كيعطيهم؟ الشهريه. ال chômage. ال chômage والسكن، غير مؤخرا تفرقوا سكن، قلت مدينة مدينة مفرقين في السكن. طيب عاوتاني الادوية عندهم رخيص، الدواء رخيص، كل شيء رخيص عندهم. الصراحة والله ما يوصلوهم. انا عارف عارف. أنا المغرب عارف هادشي، عارف. اقسم بالله ما يوصلوهم خويا. انا ما نجمش نروح دوكا نعيش في المغرب، من الاخر انا نروح للحبس وما نروحش للمغرب، اقسم بالله يديوني الحراس وما نروحش للمغرب. ما شكون نجمش. تسولك؟ انا شوف، انا نهار جيت من المغرب قتلني الجوع في المغرب، جيت الصراحة خويا ما ما ناكل، الواقع هو هذا. قول لي السبيطار ملي كتدخل كتخلص شي حاجه؟ كتدخل كتخلص شي حاجه؟ ما تخلص والو، ما تخلص والو. تدخل كيقول لك واش عندك واحد الكارطه بحال راميد، كارت شفاء. شفاء. وما كارت لا شفاء. كلش عندهم كارت شفاء، تدفعها تدخل. كي الا عطاك الدواء مثال تمشي لل pharmacien، وما اصلا الدواء عندهم رخيص بزاف، في ال pharmacien يقيد لك هذيك العفسة باش ما تخلصش. و 3000 ريال اخويا قلتي لي خدامين بها، قلتي لي 3000 ريال مغربي، ياك؟ manœuvrier خدام 3000 ريال مغربية. شنو تجيب لك في الجزائر؟ تعيشك شحال من نهار؟ نهار، يومين، 3 ايام؟ يا ودي شحال شوف تعيشك؟ يا ودي اش من نهار ولا يومين، اسمعني، كي تخرج مثال في المواد الغذائيه، مثال المواد الغذائية مثال بيدو تاع الزيت يدير 30 درهم. عندهم مواد غذائية مدعمه. تنهود انا الصباح نتقهوى، نشرب قهوه، طعام، حليب، كاطو، ما نخلي ما ناكل، شحال؟ 10 دراهم مغربية. 10 دراهم مغربيه. اخو السكن كاري ولا؟ 10. هو كاري خويا. باش انا كاين ما اخويا؟ عنديش الحق نكمل لك. هنا ما عندكش الحق تملك، ما عندهم قانون جنسية وهذه ما كانش. ممكن واحد المداخلة اخي ياسين؟ صبر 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 صبر، نستافدوا. هذا خصنا ناخذوا منه بزاف ديال المعلومات، خصنا ناخذوا من هذا السيد هذا. هذا السيد خدام. واش عندهم الكيف اخويا؟ لا، خلينا من داك الهبال اصاحبي، من الكيف ولا لا صاحبي، بقى تقول علينا هنا. انا كيفاش هاد الحوايج ما تجبدهمش ليا خويا. اشتي طلاب، خلينا صاحبي من ديك التابع صاحبي. السيد ما انا نوصل لك فكره، هما عايشين احسن منا، فاهمني؟ اسمعني، هما عايشين احسن منا، لا في الطب لا في المعيشة لا في كلش. الواقع هو هذا خويا. اللحم الخروف شحال كيدير؟ اللحم الخروف شحال كيدير؟ يدير عندهم واحد 100 درهم تقريبا. 100 درهم لحم الخروف ديال البلاد ولا المستورد؟ تاع البلاد، لا لا، تاع البلاد. والمستورد شحال كيدير؟ والله ما على بالي، على حسب، تاع اسبانيا يدير شي 50 درهم ولا 40 درهم. 50 درهم اصاحبي، فابور اصاحبي، والله الا فابور، والله قسما. والله ما كاينش. شوف، لا مجال، اسمعني، لا مجال للمقارنه في المعيشه، في الطب، في المواصلات، في السكن، في كلش اصاحبي. كل جيت جنسية جزائريا نخلص عليها ما نعرف شنو. الصراحة بلاد عندهم زوينه. لا لا. الشعب نظيف، عقلية عندهم الله يبارك، عندهم عقلية يحترموا بعضياتهم، ما عندهمش كيما حنايا، حنا مهماشين، فاهمني؟ شفت انا غير واحد الفيديو ديال واحد شدوه في اسبانيا، قال له شنو يطلق لكم الحداده؟ قال له اسبانيا، قال له اسبانيوليين هما يطلقوا لنا. الشعب ما يتامنش، اقسم بالله. قول لي الكرا شحال باش كاري الكرا في الجزائر الشهر؟ كايب 1.5 مليون، واحد 700 درهم. دار؟ واه، دار صغيرة فيها بيت وكوزينه وفرن. قرصونيه نقولها ب 700 درهم. واه. والضو والما شحال تخلص فيه في الشهر؟ يا ودي الضو ما عندهم باطل. شحال تقريبا تخلصوا في الشهر ولا شهرين ولا 3 شهور؟ خلصوا 3 شهور هما. شحال تقريبا تخلص في 3 شهور؟ 3 شهور تخلص واحد 50 درهم، 70 درهم ولا 100 كاع. عندهم شوف، في مجال تاع الضوء، في مجال تاع سميتو تاع الماء كاع فيس بعاد علينا هما بزاف صراحه، ما نوصلوهمش، والله ما نوصلوهم. والانسان اللي تزوج من تما يقدر يتملك ويقدر يدير كل شيء؟ ممنوع ممنوع، اجانب ممنوع عليهم يتملكوا. لا، ولكن لا تزوج، انسان تزوج ولادو تما. واخا تزوج ما عندكش الحق تملك. اه oui. صافي صافي، حنا ندخل، اسمع. قضية. تدخل غير، اسمعني، المغرب تدخل غير بكارطه تاع الضوء خليه تدخل. هنا لا لا خويا، انا عندهم دولة ديمقراطيه، الناس بصوالحها. البوطه، الغاز كتجيبوا البوطه ولا كتجيبوا باش كتجيبوا الغاز؟ واه، تنعمر قاع غاز تقريبا ب 10 دراهم. ب 10 دراهم قرعه غاز كبيره؟ كبيرة واه. وعامر. حنا 40 درهم اصاحبي، الرب العالي، 40، 65 درهم ولا 50 درهم وقع كاع اللي دايرة في المغرب. 50 درهم، وقال لهم صندوق النقد الدولي خاصكم تردوها 150 درهم ولا ما نعرف. oui. نطرحوا على صندوق النقد الدولي. فكرونا في الاسئلة الاخوان، صبر صبر صبروا الاخوان، فكرونا في الاسئله، شي سؤال اخر فكرونا فيه، نسيت شي سؤال الاخوان. قال لك واحد السيد كاينه ازمة ديال الماء في الجزائر، واش بصح؟ تيهضر خاوي. كاين عنده الاذان. صبروا الاخوان، صبروا يدوز الاذان وحلنا المايك. هذا زوين، هذا مزيان، هذا مغربي تستافد منه صاحبي. راه خسرنا مع انت الطلاب صاحبي، تخسرنا الديكور صاحبي، كينزل يخلينا صاحبي. انا معايا الدري ياسين، معايا الدري يخدم معايا 28 عام عايش في الجزائر. ملي سقسيتو قلت له كيفاش داير الجزائر؟ قال لي كون ما كانت مزيانه ما غنعيش فيها 28. قلت له كي كنتي داير في السكن 28 عام؟ قال لي عمرني ما كريت، ساكن باطل 28 عام. راه يخدم معايا. قضية واحد مزيان. يبدا يهضر الجزائر، سير يا ودي تكون ها تكون بحال الجزائر عاد هضر راسك بنادم. غيكمل الاذان وغادي يرجع لينا يفتح المايك وغادي يرجع ديك الساعات ونسولوه على الاسعاف. صبروا الاخوان، اسئلة بزاف كدوز في راسنا باش نسولوا اسئلة بزاف. اسعاف والماء، شنو مازال الاخر الاخوان؟ مسيح الصباط والطلابه، ما تنساوهمش الاخوان، فكرونا فيهم. طلابه حتى هما لا، ما نسولوا عندهمش عليهم. السيرورات، هما السيرورات ما عندهمش هما. لا، غنسولوه هو ملي غادي يجي يعطينا لا، حق. هذا مغربي، هذا يعطيك حق direct، ما كاين لا كذا ولا كذا. امازيغي يقول الحق. امازيغي ولد دمنات، هو قال لك ولد دمنات. انا ما عنديش حتى ستيلو، السي ما عرف فين ودرت ستيلو تليفون. هذا القانون ديال السيرورات حيدو سميتو بومدين، بومدين هو اللي كيشوفوا اهانه للمواطن. اهانه. رواتب موظفين هما، سمعتي شنو قال لك؟ قال لكم الرواتب ديال اللي بغى يخدم manœuvre. live زوين، live زوين، live زوين، مسجل مسجل يا اخوان. دابا هذا قال لك manœuvre، عرفتي شنو هو manœuvre؟ انسان ما عندوش métier، ما عنده والو، بنادم manœuvre كيمشي كيخدم معاك باص، يخدم معاه فلاح، يخدم 15 اورو في النهار. باش كيخدموا 15 اورو في النهار، و15 اورو قال لك تاكل تشرب منها 3 ايام. وربما ماشي النهار كامل ربما. oui، 8 سوايع ولا 7 سوايع هي normalement في اي بلاد، 8 سوايع، 9 سوايع. المغربي اللي فيها 12 ساعه. لا لا، شوف خويا. الطريق السريع حتى هو. شوف خويا، كلشي واضح وباين. الجزائر والله الا تنشوف فيها شي لا، ما حنا ما بغيناش نهضروا حنايا، خاص يهضر السيد اللي كاين تما. حنا الا كنتكلموا واحد بنادم كيجي كيقول لك انت كتطبل. لا لا. انت كذاب. لا، حنا دابا راه كنتسناو بحال هاد الفرصة هادي. ودابا هذه فرصة زوينه. غادي ندخل، كاينين دراري مغاربة اللي مشاو تما وداروا فيديوهات ما شاء الله. راه حدايا راه جاري، ديما كنعاود، انا حدايا جاري داير الدار في المغرب trois étages والطوموبيل الشيء تقول وزير. واحد طلع تقول وزير. واحد كان طلع مع داك بدر زمطو، قال لك تنجيب 1000 درهم في النهار. 1000 درهم في النهار. 1000 درهم في النهار، يعني هو بالصنعه ديالو، واش قباص قال ولا ما نعرف. وقال لي كي دايرة الصحه؟ قال لي الصحة احسن من المغرب. قال لي كنت نسعى في المغرب. سعد، سعد، كمل الاذان واقيلا. سعد، سعد، السلام عليكم سعد. وا خويا، oui خويا، انا نسمعك. مرحبا خويا، بغينا نسولوك، الناس كيسولوني على المترو، شحال باش كتركبوا في المترو تقريبا؟ شحال بالدرهم؟ في المترو واحد تقريبا واحد درهم ونص. درهم ونص في المترو. واه. زوينه. Les bus تما شحال؟ Les bus درهم، عندك ركب ما عندك ركب، عندهم عادي درهم. تكلم لي واحد قلت على الماء، الماء موجود؟ الماء كاين ولا كيتقطع الماء؟ الماء عندهم الماء، عندهم كلشي خويا. طيب الخر، طيب اش المدينة فين كاين؟ اش المدينة بالضبط؟ انا في وهران خويا. اه، في وهران، في وهران، oui وهران زوين. كنت عايش في العاصمه، انا عندي في العاصمه، عشت في العاصمة واحد 7 سنين. سول على وهران كيما جيت ليها غير هاد الايامات، عندي واحد 4 شهور باش جيت لوهران. علاش هاد بنادم كيكذب ويقول لك لا راه عندهم الطوابير، عندهم هذا، عندهم؟ ما كاين لا، اسمعني خويا، ما كاين لا طوابير لا والو. تدخل الحانوت كون filmer لك حانوت، مخك يحبس لك فيه كلش. المعاملة ديال المخزن ديالهم كي دايرة؟ معامله، بوليس، les gendarmes، كان الله يعمر هذا، كاملين مزيانين الصراحه، الواقع نقول لك. بغيت نسولك على حاجة اخرى، serrer الصباط، كاين تما serrer الصباط في الجزائر؟ اه، جريمه، ممنوع. جريمه. حنا عندنا راه مهنه، داروها مهنه. على بالي، على بالي. وديك السعايه اللي كيكونوا في ستوبات وداك التخربيق، كاين عندهم تما؟ ما عندهمش، ما عندهمش، والله ما عندهم طلابه قسما بالله. ما كاينش طلابه كاع؟ والله قليل يبان لك يا ودي، لا ما فيهاش مقارنه، ما كانش. بحال نقولوا حنايا 99% تاع المغاربة يطلبوا، هنا تلقى واحد نسبه 1 في 1000 ولا. والله العظيم يا ربي. عندهم عيب، اقسم بالله. هذا في قانون يعطيو. ونزيد حاجة مثال، حاجة نزيد حاجة مثال، تهود مثال تدخل في restaurant، تقول له ودي ما عنديش، يبدا الشعب يخلص عليك مول restaurant. غير البارح دخلت عند واحد الجزار ناخذ اللحم، قلت له صايب لي واحد شغل 25 درهم مغربيه، ودخلت في حوايج تاع الخدمه، هو يشوفني واحد السيد، حيت شحال من خطره كيديروها ليا، شافني واحد السيد هو يقول الجزار، قال له اعطيه كيلو من عندي، قال له ما تحلبوش، زعما ما تقولهاش له. اقسم بالله. بمعنى فيهم الكرم. فيهم الكرم صراحه، شعب مضيافين تخرج دور كتقول لهم، خصوصا كيعرفوك مغربي، تزاد عاوتاني تزاد القيمة عندك. oui، وقعت لي انا مشيت في 2022، مشيت في الطيارة في 2022 وراكب في الطيارة وعرفوني جزائريين، عرفوني بلي راني مغربي. والله العظيم في الطيارة كيعرضوا عليا جيت تمشي معانا، تمشي معانا، تمشي معانا. واحد السيد كاع مسكين كاع عيا معايا، قال لي تمشي معايا للدار. راه كاين كلشي وتجلس وترتاح وكذا. قلت له ودي لا. والله خويا من اطيب الشعوب ومن ارقى الشعوب، والناس واعية هنا وما عندهمش مضاربات كيما حنايا، ولا واحد يطيح لك بيماك ولا يطيح بربي، ولا حتى المضاربة ديالهم والتشناف تاعهم ماشي كيما حنا، مالك ما تشوفش خويا ما تشوف وكذا، وتيعرفوا يدخلوا الناس صراحة مزيان ويعاونوا بعضياتهم. وسولوا واحد السيد على الاسعاف، سيارة اسعاف واش فابور ولا كيخلصوا على 70 درهم بحال المغرب؟ فابور، ما تخلص والو خويا، تركب يديوك للسبيطار، تمشي تداوى، والدواء عندهم رخيص لواحد الدرجة ما تصورهاش. وكيفاش حنا في المغرب كيخلصوا بحال دابا دمنات الى النواحي ديال دمنات، الا بغاو يجيبوك كيتخلص 100 درهم ديال المازوت، كيقول 100 درهم ديال، ما عرفتش عندكم ولا ما عندكمش؟ هذه لا. هذيك بلد امير المؤمنين هذيك. ترويله. مشكلة بمعنى والله شوف، والله اسمعني باش نزيد نفهمك. والله اخويا قبل ما نجي للجزائر، قسما بالله الماكلة الجوع قتلني ولا تشدني الدوخه وتلفت الصراحه. والله نزيد واحد الحاجة اخرى باش تفهم مزيان. اسمعني، هذه واعرة هذه. تصور تنكون غادي تنحلم بانني في المغرب، تنفيق مخلوع. وراه باقا كتوقع لي دابا. اقسم بالله تنفيق مخلوع، تنفيق مخلوع. والله وشوف اسعد، شوف اسعد، قسما بالله الا كتوقع لي دابا، كنحلم راسي هبطت في المطار وهبطت في المغرب وكنشوف ديك اكادير، كنشوف ديك تيزنيت، وكنبدا نغوت كنقول الزبال جابني هنا. قسما بالله الا ديما كتوقع لي، كل يومين 3 ايام كتوقع لي، كنوض بالليل مخلوع، كنوقف كندير كنقول لاباس راني في فرنسا. انا غنطل من الشرجم، اسمعني، نطل من الشرجم تبان لي ال drapeau تاع الجزائر، عاد تنفرح نقول الحمد لله باقي في الجزائر. انا شوف والله اخويا، شوف انا خاطر شدتني الدولة قال لي غنديوك للمغرب، قلت لا لا ديني للحل، ما دينيش للمغرب خويا. قال لي لا، قلت لا لا ماشي بلادي خويا، انا نتوان نقطع جده، ما بقاش ليا بزاف وغنحارقها من الاخر خويا. بغيت نسولك رمضان كيفاش كيدوز رمضان تما؟ غاية انا يا خويا ناس انا والله كنا نبعث لك، انا ما نكذبش عليك، انا ما نطيبش رمضان. رمضان نمشي لواحد جمعية ولا ها؟ علاش ما طيبش؟ إيه عطا الله الخير، لا نطيب خويا. Oui كيفرقوا من الماكلة. لا لا نمشي لواحد الجمعية، نمشي لواحد الخيرية. لا خويا كل نهار خطا الحوت، ها اللحام، ها الحلويات، العصيرات، ها مهلين فيها زعما الصراحة. هي في رمضان كدوزو فابور بيليك يا ابن عمي. في رمضان ما نطيب ما والو خويا، نخرج ناكل تمايا صاي، نجيب معايا غير شوية dessert شوية سميتو وندخل للدار. ما شاء الله. و l'autoroute ما شحال كتخلصوا في l'autoroute ملي كتشدوا l'autoroute، الطريق ديال l'autoroute؟ ما كاين، لا ما تخلص والو خويا، دخل l'autoroute واصف. مصيبة فعلا. ما كاينش والو فلوس، ما كاين والو. والو دورو ما تخلصوا، تدخل l'autoroute فابور. حتى العياش غادي يمرضهم راسهم. لا لا دا يمرضهم قسما بالله. انا شوف شوف انا اقسم بالله اسمعني، تنشوف فيديوهات مؤخرا يكرهوني، ما فين زدت انا في المغرب قسما بالله. وعلى الاقل الا ما قديتيش تقول كلمة الحق اسكت، على الاقل اسكت. لا على انت تعيش في واحد يدخل ما على بالهمش، بحال ما على بالهمش هذاك المالي شحال يخلص وشحال طوات على البلاد كاملة، ما ديال هو صندوق النقد الدولي. انا على بالي كاع الحكاية تاعو وكيفاش دول المغرب على بالي نعرف يا ودي. الشركات اللي مادي كاع المناجم كاع الشركات الكبار ما ديهم هو خويا. يجي واحد عاش الملك كيما انت دورو ما عندكش في جيبك وتخرج تعيش، عيب خويا عيب. العياشه خاصهم دوليبران هاد الليلة. راجل هذاك ما نكرش الملح، الرجال هما ما كينكروش الملح اصاحبي. انا اقسم بالله، شوف انا اقسم بالله جزائري، انا جزائري، انا اقسم بالله اسمعني، اقسم بالله انا اعوذ بالله ما قلت، انا قادر نضحي على هاد البلاد وما نضحيش على المغرب من الاخر. برافو. في هاد البلاد نضحي على جالها، نمشي في الصفوف الامامية ونموت normal قسما بالله. راه هذا هو الواقع خويا. كاينين مغاربة عايشين هنا قسما بالله، كاينين مغاربة ماشي مغاربة هذوك مراكه، اقسم بالله عمرني تلاقيت مع واحد وما يهضرش على الجزائر، وعايشين هنا عايشين في الجزائر ويهضروا عليها باسم ماشي مزيانين قسما بالله. في الجزائر انت في الجزائر، انا بلاد ما نحبش ما نعيش فيها خويا. الكاري الخير بحال هذوك كيعيشوا في فرنسا. شوف بحال هذوك اقسم بالله جالسين في فرنسا وكيسبوا في فرنسا. وعايش في الجزائر اسمعني، و déjà هم من الجزائر. والخو هذه بلاد هذه، وانت واش دير التمنين؟ هذه ماشي بلاد، واش دير فيها خويا؟ تعرف نهار خرجت الفيزا، نهار خرجت الفيزا والله فرحت لهم قسما بالله. اول واحد فرح هو هذا العبد المولي. قول لي. فرحت فرحه كبيره، oui. Les climatiseurs تما واش كاينين في كاع الديور ولا ما ولا يا ودي كاين؟ عندهم كلش يا ولاو تيصدروهم، على بالك ولاو تيصدروهم. راسي في راسي. لا، واحد ولكن الديور فيهم les climatiseurs تما؟ كاملين كاع الديور فيهم مشكل، ما كاينش اللي واحد فقير، واحد يخلص 40000 ولا 50000 مغربيه، تدخل تلقى عنده كلش عنده في الدار. ما عندهمش مقاعد تاع الغاز، عندهم خيوطه تاع التيسي تاع tuyau تاع الغاز في الديار، خادمين بحال خدمة تاع الطاليان، فاهمني؟ عندهم ال compteur، ما عندهم ال compteur. و les climatiseurs تلقاها في كاع الديور حتى هي؟ كاع الديور كاين، تلقى فقير ما عندوش مسكين وعنده في الدار يتبرد مع روحه. ان شاء الله حنا في ربي المغرب. يزيدهم. والله اخويا شوف، والله الا الشعب شوف، من اطيب الشعوب ومن اخلق الشعوب هما الجزائريين، الصراحة اخويا الواقع واعر. واحد السيد سولك قال لك شحال كتجيب في الشهر؟ هذا سؤال. ندخل 1000 درهم في النهار، نقول له كاع ما تصورها في المغرب. ها؟ عليا انا ولا على من؟ عليك انت، عليك انت. قال لك شحال كتدخل في الشهر تما في الجزائر؟ تندخل 1000 درهم في النهار. برافو والله. 1000 درهم في النهار؟ اه، 1000 درهم. واه. صحتك صحتك اخويا. اش غيديروا باوروبا؟ انا علاش جاوبت السؤال؟ علاش جاوبت السؤال؟ غير باش يعرفوا هاك العياشة يصحاب. عرفتوا شنو هي 1000 درهم الاخوان؟ صح. واش عرفتوا شنو هي 1000 درهم؟ 100 اورو، 100 اورو، 100 اورو. 100000 فرنك. 100 اورو، 100000 فرنك، 20000 ريال كيدخلها في النهار. هذا راه مغربي هذا الاخوان، باش تعرفوا راه مغربي هذا. هذا راه ولد دمنات ومغربي وكيهضر بالامازيغيه، هضرت معاه بالامازيغيه باش غتعرفوا. انا في فرنسا وما تجيبهاش هنا في فرنسا، الا تخدم manœuvre هنا في فرنسا تجيب 80 اورو، 70 اورو. انا شوف بنادم. الله يزيدك اخويا نعيم، الله يزيدك نعيم على نعيم اخويا. ومن ناحية التعليم، اسمعني، من ناحية التعليم والصحة وهذا، والله اخويا الا فايتينا قسما بالله. ياك؟ ما يجيش واحد، والله شوف غير التصنيف يبين لك كلش. ممكن واحد السؤال في التعليم، باقي تيدرسوا الفرنسيه؟ هادشي يكذب، كيفاش صح هادشي يكذب؟ كيفاش واه صح هادشي؟ والله ما على بالي خويا. باقي تدرسوا اللغة الفرنسيه؟ والله ما نكذب عليك خويا، هذه ما عنديش عليها معلومه. يمكن. ياسين c'est un Algérien. واحد قال لي ياسين c'est un Algérien. شكون اللي Algérien هذا؟ ماني كتكيدا هما اسفجيجد. والله تهنى الوقت ياسين مازيرت. سمعتي؟ ها هو قاجمك بالامازيغيه ديالنا. اسمعني خويا. تعلم الامازيغية ال sociale ولا تعلمتيها؟ اسمعني، شحال من live كنت نطلع عليه، اقسم بالله كنت نطلع شحال هاد ما طلعش ال live، كنطلع ال live ونعيا معاهم. يا ودي راني مغربي ولا جزائري، علاه اش من ربح؟ اقسم بالله ما تنكذب انا. les impôts، الضريبة شحال كتخلصوا في العام تقريبا تما؟ ما تنخلص انا ضريبه، ما على باليش الضرائب انا. بمعنى ما كيتسوقوش الضرائب بزاف بحال المغرب تقريبا. ما لا لا، ما على باليش شحال كيخلصوا، لا ما عارف انا شحال كيخلصوا في الضرائب هما. مزيان مزيان مزيان، ما كانش ضرائب، ما كانش ضرائب و لا كملوا على الناس ما كانش. صبروا الاخوان نشوفوا شي واحد يطرح شي سؤال اخر يقدر يدير جواز السفر في ال CAM. يدير جواز السفر في ال CAM؟ كيفاش يدير جواز السفر في ال CAM؟ بغيتي يجي لعندك للدار يدق عليك، راه هضر معاك بالامازيغيه، اش بغيتي مازال شي حاجة اكثر من هكا؟ راه السيد هضر معاك بالامازيغيه، هضر معاك بالامازيغيه ديال سوس. اسمعني، يوس انت مازيرت ديال يوس انت مازيرت احوريا ديال ولي غا عياشي. يلا زيد، سمعوا، سمعتي؟ ايويس انت مازيرت ديال راه ما كاينش اللي غتعلم اللهجة السوسيه، ما كاينش الامازيغية ديال سوس ما تعلمهاش. انا خويا سيدي هذاك هو الغاية. يهضر امازيغي. هذاك هو القسم مازيرت، هذاك هو القسم مازيرت يهنا الحال اكمر، هذاك هو القسم مازيرت يهنا الحال، ما انت تقصتي مازيرت جاوبك مازيرت. ولكن من الدنواد فهم وراه تفهم مثلا التينيس، هذا قال المشكل. سنا الرام تفهم مزيان. هذاك عياشي دائما عياشي داك اللي تحصل لك هو عرفتي الجزائري جواد. ايوا وتقبل الصح. كيفاش ترسل واحد قال كيفاش ترسل الفلوس للمغرب؟ كيفاش كترسل الفلوس للمغرب؟ ما تنرسلش خويا كاع، انا بغيت نعيش هنا، واش علاه نبعثهم انا للمغرب نعاون بهم موحى سيكس. اشتي ما براد اش غير انا بغيت نعيش هنا، انا باغي نعيش هنا ونموت هنا، ما المغرب bye bye. واش المغرب انا قتلني الجوع. سولتو على الطوابير يا اخوان، سولتو على الطوابير قبيله، سولتو على الطوابير على ما داكشي. كيشوف، اقسم بالله اسمعني، غدوه ان شاء الله نفيلمي لك في حانوت، ندخل حانوت ونصور لك، تشوف الحليب، تشوف كلشي، الزيت، تشوف اي حاجة اللي بغيتيها وتشوف. غير باش نتقهوى انا الصباح، قلت لك قهوة شحال دايرة في المغرب؟ دايرة حاليا دايرة 10 دراهم. انا 10 دراهم تقهوى بها حليب وقهوة وطعامه والكاطو وما نعرف شنو كاع ب 10 دراهم. وانا عشت في الشرق، واحد البلاصة تيقولها بني درار، بني درار. الحانوت الحانوت بشحال تيتكرا فاش كانت الحداده محلوله؟ مليون، 10,000 درهم للحانوت. وعرفت تخيش الشكاره ديال الدقيق ديال عندهم ديال 50 تقريبا، ديال 50، ديال 50 كانت دايرة 100 درهم. الزيت كنا نديو كما قلت انت عافية ب 40 درهم. هادشي في المغرب، في المنطقة الشرقيه. يعني هنا الحق باش الادوية كما خويا واحد السؤال، والناس سولوك على الكباش ديال الدولة والكباش ديال دعم الدوله. كتدعمهم الدولة ديال العيد، عيد الاضحى، شحال باش كيتقاموا تقريبا؟ اخويا تقريبا واحد 30,000 ريال تقريبا هكا. 30,000 ريال حولي، خيره والله الا مخيرة بالله. خيره. سير في المغرب، عرفتي حولي شحال هذا العام في المغرب؟ هذا العام داير 160,000 ريال، 180,000 ريال. شفتهم شفتهم، والله لا مجال في المقارنه، والله لا مجال في المقارنة في جميع المجالات، في جميع المجالات ما تقارنش الجزائر مع المغرب نهائيا. وكاين تما في العيش الكريم. كاينين تما الخليجيين كيدوروا بالطوموبيلات، كيدوروا على الدريات والعيالات. والله ما تلقى واحد، والله واحد ما يدور هذا. والله يحيدوا لي سروالو، يحيدوا لي سروالو. والله يا ودي انا اسمعني، الجزائريين، نعطيك فكرة على الجزائريين. الجزائريين كيصيبوك ناس ملاح وخدام على روحك وداخل يحترموك، ديها ولا ها يطبعوك من الاخر. ما تلقاش خليجي كاع يدور هنايا، ما كاينش. واحد سولك قال لك واش كاين العسكر في الشارع؟ مرا. لا كاين، مريض هذاك. مولفين مولفين. ترى بنادم مقلق اصاحبي. مولفين. les gendarmes تاعهم، شي les gendarmes تاعهم والبوليس تاعهم، والله خويا الا من اطيب خلق الله، تيتعاملوا معنا واحد التعامل زوين الصراحة كبير. ان شاء الله غادي نهبط للجزائر وغنضرب عندك دوره صديقي، نتلاقاو انا وياك. مرحبا، ما تبلغوش خويا، خاصك فيزا. لا لا، الفيزا انا ان شاء الله نشد الفيزا، نطلب فيزا ونشد الفيزا، انا عارف ضروري الفيزا. انا شديت déjà 2022 كنت في الجزائر العاصمه. والله خويا اسمعني، مرحبا بك، كان فوهان، مرحبا بك ناجي، والله مرحبا بك خويا العزيز. خويا فين ياسين؟ فين؟ واش في ايطاليا ولا في فرنسا؟ لا في فرنسا، لا في فرنسا. فرنسا. يعني كيفاش تاخذ الفيزا تقريبا؟ هما تيجاوبوا في المكالمة ياك القنصليه ديالهم؟ لا لا، خص نمشي عندهم ضروري، تمشي عندهم، تمشي عندهم وتحط ال passeport ديالك وتسنى واحد السيمانه، كتخلص واقيلا شي 60 اورو كتخلص. اللي خلص انا خلصت واقيلا شي 60 اورو ولا 50 اورو. والله والله يا خو خاطري نمشي لها، والله ما نكذب عليك. لا تمشي تدور تما tranquille، الساعة المعيشة رخيصة تما، مشيت تما تاكل تشرب. والله العظيم العام اللي فات مشيت للمغرب 3 شهور اللي تقشرت ليها، خليت فيها 16,000 اورو. لا لا صاحبي، الجزائر تمشي صاحبي، دي معاك 1000 اورو، ضرب 20 يوم ديالك وفيكي. والله الا 3 شهور لا خليت فيها. لا لا، على حسب البلايص، كاينين البلايص تاع ال touristes، بلايص اللي غاليين، عندهم بلايص غاليين خويا. ولكن تعيش الانسان ملي غادي يمشي غادي يعيش، يمشي تقلب على البلاصة الشعبيه. بالعكس حنا المغاربة نقلبوا على البلاصة الشعبيه. كاين لا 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 لا، باش نجاوب واحدين كاين اللي تيقول لك ندي مليون وغنعيش فيه في الجزائر. كاينين بلايص فوهان، في عنابه، في العاصمه، مليون مغربية ما يدير والو خويا. واحد البلاصة في العاصمة بيتزا دي واحد 1000 درهم. شنو هي؟ شنو قلتي؟ شنو هي كدير؟ بيتزا تاكلها ب 1000 درهم. 1000 درهم. هذه بلاصة سميتها حيده في العاصمه، ولكن غير صحاب الشكاره، صحاب الدرهم خويا تما. وين الاماكن الراقيه؟ كاين بلاصة الدرويش، كاين بلاصة الدرويش، بغيتي بلاصة الماكلة تاع الدرويش كاين. واش دار حنا عند الحلالف اخويا، انا ندير بيتزا ديال 1000 درهم، انا مسخوط. طلع لي واحد الفيديو البارح، واحد السيد واحد التمثيل ديال الطعام، التمثيل ديال 13,000 في المغرب. سولناه اخويا على الدرك، سولناه قبيلة سولناه. الدراك، اسمعني، الدراك، البوليس، بياري، راك البياري كاع هما الواعيين عندهم. والله صاحبي الا ما طيب خلق الله يحترمونا الصراحة الرجال، وكون بغاو يجيب علينا ساعة المكان يجمعونا كاع كيما رانا. هو شوف، غير ما تدخلش لل politique وما تدخلش للمتاهات، راه خدم على روحك، مرحبا بك. هو راه قال عبد المجيد، راه تصنت له، قال لي حنا اللي قال عبد المجيد وقال الرئيس تاعهم، قال لك اللي داخل سوق راسو يخدم ما يدخلش. كان على بالي تتبعتوا لوالديكم، راك فاهمني؟ لكن على بالي بان تتبعتوا لوالديكم بطريقة غير قانونيه، مرحبا بكم. انا قال لي ما نجري على حتى واحد، غير اشنو ما ديرش المشاكل. واش كاين؟ قول لي بلاتي، واحد السؤال زوين طرحوا واحد السيد هنايا، واش كاين تما المقدم والقايد؟ ما عندهمش، يعطينا غير في المروك. عرفت انت جبت انت ولا جبت كريم؟ قال لي واحد كيجي مقدم. كما قال البلاد فيها المقدم عمرها ما تقدم. والله ما عمر تقدم واحد مقدم. ديما هذه بلاد فيها المقدم، انا ما كاين مقدم انا لا والو. خويا تدخل خاصك ورقة تمشي للادارة ديالك. واش معناها المقدم؟ المقدم ما تعرفوش، حنا اللي كنعرفوا، حنا المغاربة اللي كنعرفوا قايد المقدم، حنا المغاربه. شوف الفرق بين الدرك الوطني عندهم هما، حنا عندنا الدرك الدرك الملكي. الهلكي. الدرك المحاوي. الدرك الهلكي عندنا، هما عندهم الدرك الوطني. باش تعرف الفرق. اودي حنا ماشي دولة. الدرك ماش الدرك، اسمعني، كانوا شدوني في الدرك تاعهم، اقسم بالله صاحبي يجيبوا لي قهوه، جابوا لي الدخان، جابوا لي الماكله، مرحبا بك خويا. يعرفوك مغربي، يعرفوك مغربي. ويعرفوك مغربي، تعاملوا معك تعامل زوين صراحة قال. فيديوهات الناس مالين اصحاب الطاكسي تيعرفوا المغرب ما تيبغيش يتخلص منه، طلعوا لي فيديوهات بزاف ديال المغاربه. قول لي واش كاين مول الزريعه ديال راس الدرب اللي كيدي التبركيكه للقايد، يدي التبركيكه للبوليس؟ ما كاينينش والله ما كاينين كاع شي تاع التبركيك، والله ما عندهم اخويا. هذوك خلينا من المروك، هذوك تاع البلاد. سولوا على هذاك مول الطاكوس شنو داروا مع هذاك اللي دار فيديو، هذاك السوري. واحد قال لي يمكن ندير اللجوء. اخويا ما نضمنش لك مافيا دير اللجوء، ما نضمنش لك. السوري ولا جده. انا في الجزائر تغلط تخلص من الاخر، انا تغلط تخلص. شنو قال هذيك الجزائريه؟ ما كاينش عقلت فيها، شرموطه صاب راسو في سوريا. واحد سولك على يوم الجمعه، كيفاش كيدوز يوم الجمعة تما؟ هما الجمعة ما يخدموش. شفتها في الجزائر، كنت في الجزائر نهار الجمعه، ما كانت المحلات كلشي مسدودين. كلش ساد. اسمعني، كيكونوا حالين القهاوي مع الصباح، ولا اللي بغى شي عفسه ولا حوايج بحال هكا، صاي تقرب الجمعة تلقى والله الا هنايا فوها ندخل نصلي، تلقى دراري صغار، بنات صغار. اش غنقول لك اخويا، هادو مسلمين تاع الصح الصراحه. بلاتي بلاتي، كيدعيو كيقول اللهم انصر عمي تبون، اللهم انصر في الاخر ديال الخطبة ولا والو؟ لا لا، ما كانش. اللهم انصر به على يداي. يديروا جمعه، يدعيو مع الشعب، يدعيو مع اللهم انصر امير المؤمنين. اللهم اري الحق حقا. قال لك اللهم انصر امور. اسمعني، واحد باع لينا سبته ومليله بشكليط. جا الاخر ثاني هذاك محمد الخامس، جاو لنا شي رواية ديال طلع القمر. جدا كان كيقول لي محمد الخامس طلع القمر، قال طلع القمر. جا الحسن الثاني، جا الحسن الثاني هذاك باعنا اليهود، جا هذا باع الارض وباع السماء، باع كلش. هذا خرب هذا البلاد. هذا خرب 106، هذا كما قالوا الجزائريين هذا 106 كون عاد معليش. البلاد الله. عندهم فيديوهات تاع الجزيرة تاع اسفان ولا ما نعرف شنو، هاك الجزائر اللي راه ما نطلعش الجزائري، الموضوع راه مغربي، وهذا راه مغربي، هذا راه مغربي في الجزائر، ما بغيتش نطلع الجزائري. مازال غير كيف. اخويا نخلو هذا مغربي كيهضر لنا، كيعاود لينا على شنو كاين في الجزائر. هذا مغربي امازيغي ولد المنطقة ديالي، كيتكلم باللهجة ديالي باش يطلع شي واحد الا بغى يقول شي واحد لا ماشي مغربي، نهضر معاه بالامازيغيه تيفهموا. يلا سمعتوها. يا سمعت ما زلت. سمعتوها سواسه، سمعتوها المغاربة والمغاربة وسواسه بالضبط. سمعتوا السيد شنو كيقول؟ واصحاب الطوابير اللي مرصينا راسنا بالطوابير، سمعتوا السيد شنو كيقول؟ احنا سولنا كاع الاسئلة ديالهم، كاع الاسئلة سولناهم، كاع الاسئلة اللي ما سولناه. ملي بدا ال live تاعك وانا داخل وتنسمع هادو اللي تهضر معايا في الجزائر ما عندهمش الجزائر، وبغيت نطلع غير على حساب الجزائر، قسما بالله نجاوبهم غير على حساب الجزائر. قول لي اخويا العزيز، تبون عنده في كل مدينة قصر ولا والو؟ لا لا، ما عنده لا قصر لا والو، رئيس عادي. وشو غير الخطابات تاعو، ما هو ما عنده لا ورقة لا والو، يطلع يخطب ساعه، ساعة ونص، normal، يحكي على كلش. تيهضر تاع العدس كلشي. واه، هذا هو رئيس تاع دولة كيحكي وانت يحكي على رئيس العدس تاع رئيس ديال المواطن الميريكان البسيط. وكيهضر على البيض، رئيس ديال الميريكان كيهضر على البيض. واه، كاين شي بعض تيقول لك هذا باش رئيس تعرف بانه يفكروا في المواطن البسيط، المواطن البسيط كيفكر فيه. واه. وكان العياشي تيقول لك هذا رئيس، هذا تيهضر على العدس، تيهضر على الجزئيات. العياشه، شي عياشي يبان هنا بشي تعليق، شي عياشي يبان هنا بشي تعليق ويهضر ويتكلم ويقول لي، يطرح لي شي سؤال اخر، يلا.